السلام عليكم اخوان اخوات ومرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. اليوم غندوي لكم على سيمو اللي هي لا ميتويال. كاينين الدراري بزاف والدريات باغيين يعرفوا هاد لا سيمو كيفاش تدفع عليها وامتى كتدفع عليها والمسائل. المهم اللي باقي ما عارفش شنو هي وباغي يكتشف هاد لا ميتويال يبقى معنا في هاد الفيديو. وواحد الحاجه قبل ما نبدا هذا الفيديو خصكم تعرفوا بان هذا السيمو ما تقدرش تدفعها يعني من المغرب بحال الشكل ديال الكروس ولا زعما تدفعها قبل ما تجي لهنا، يعني خصك حتى تكون هنا عود ديك الساعه تدفعها. المهم يلا بقاو معنا في الفيديو. المهم السيمو ديك الثلاث الحروف كيعنيو كوفرتور مالادي يونيفرسيل، يعني كيكوفريو كاع لي مالادي وداكشي ديال المهم ميتويال على حسب كاين داك بحال اللي كاين في المغرب سميتها السي ان اس اس واقيلا، هادي ما عرفتش واش ميتويال كنسمع بها بزاف. المهم يعني بحال كتمشي عند شي طبيب وكيرومبورسيوك في داك الفلوس اللي كتخلص، فهمتي يعني بحال هكا داك السي ان اس اس هي دايره بحال هكا. المهم هادي السيمي دارت في 99، يعني بحال كاع لي زورغانيزم بحال الشكل ديال لاكارتي كانت دارت في ديك الفتره ديال التسعينات، حيت تما فين بداو يديروا بزاف ديال لي زيد بوغ لو بوبل فرونسي والمسائل. التعريف ديالها على حسب ما كيقولوا il s'agit d'une couverture santé complémentaire minimum gratuite accordée sous condition de ressources et de résidence. يعني هي هاد السيمي غراتويت كيعطيوها الناس اللي ما عندهمش لي ريسورس بزاف، يعني يعني عندهم بلافون قليل والمسائل، يعني ما كيتوش بزاف زعما ماكسيموم كيكون 1400 بحال هكا، يعني 1400 عندهم والو. و اي دو ريزيدونس يعني يكون ساكن في فرنسا بطبيعه الحال. ولي زيتوديون عندهم تما الحق، يعني كيف كان اتوديون فرونسي و اوروبيان و بيان اترونجي يعني خارج من اوروبا، يعني بالنسبه لينا حنا لي ماروكان ولا لي زافريكان كاملين. المهم يعني عندنا الحق في هاد السيمي. المهم كاين جوج انواع ديال السيمي، كاينه السيمي دو باز وكاين السيمي كومبليمونتير. يعني هاد السيمي دو باز يعني ديك البازيك، يعني ماشي شي حاجه. وكاين داك السيمي كومبليمونتير هي اللي خصكم تدفعوا ليها. المهم نقول لكم شنو ديك السيمي دو باز شنو كيعنيو بها. قال لك ne permet l'accès à l'assurance maladie pour toutes les personnes résidant en France de manière stable et régulière depuis plus de 3 mois et qui n'y ont pas droit à autre titre activité professionnelle. يعني هاد باس هادي هي على حسب ما فهمت انا، حيت في الاول كنت دفعت ليها السيمي كنت دفعت ليها غير بازار، حيت كنت سمعت بها وكيقال لك زعما كتعاون الدراري وبزاف د الحوايج، انا كنت دفعت ليها بازار. المهم كنت دفعت واقيلا كومبليمونتير ما بقيتش عاقل، يعني كنت دفعت لها اول عام جيت لفرنسا، دابا ما بقاش عندي حيت ما كنتش عاود دفعت ليها وصافي قلت ما كاين مشكل. قلت لكم داك السيمي دو باز يعني ما عرفتش كيفاش نشرحها لكم، بانها هنا كيف قالوا لك يعني عند يعني كاع لي هي عندها جوج شروط، يعني خصك تكون ريزيدون فرونسي ريزيدونس نشطر ريزيدون فرانس وتكون ساكن في فرنسا، يعني بلوس دو 3 موا. يعني بلوس دو 3 موا يعني اصلا هي ما كيعطيوها لك حتى يكون عندك داك لوفي اللي كتدفعها ملي كتجي لفرنسا. كيعطيك واحد الفينيات ديال لوفي كيلصقوا لك سميتو، عاد من ديك الساعه كتدفعها مع الدوسي ديالك. مو تقدر تدفعها في الاول بحال شكل ديال لاكارت، تقدر تدفعها في الاول ومن بعد تكمل الدوسي، فهمتوا؟ وندوزو دابا الكومبليمونتير. هاد الكومبليمونتير هي اللي كتخليك تبينيفيسي ديال العجب متعجب 100% دو شارج. يعني عندك الحق في الطبيب، بحال مشي عند الطبيب تمشي عنده 23، بحال الطبيب هنا كيدوزو 24 اورو كتمشي. خاصها تكون عندك بعدا داك اش كيقولوا ليها لا كارت فيتال، ها هي خاصها تكون عندك هادي لا كارت فيتال. هاد لا كارت فيتال كتكون هي فين كيكونوا مدخلين فيها سيمي بزاف ديال لي دوني كتستعمل هاد الكارت فيتال. المهم كتمشي باغ اكزومبل تمشي عند شي طبيب، يا اما في الاول لما كانش عندك يعني يلا كتبدا دير السيمي كتخلص داك الطبيب ومن بعد كيغومبورسيوك.
سينو هو كيجي بحال قلتي هما كيخلصوا ديريكت، يعني كيجي كيخش من بعد، كيجي هو كيخشي غير هادي في سميتو صافي. وداك بحال قلتي كيصيفط عند واحد لا ماشين كيخشي فيها هادي وداك كيصيفط ما عرفتش كيفاش نقول لكم، بحال كيصيفط لداك السيمي ولا يعني مكلفين بهادي بانه راه جيتي عنده وخديتي عنده درتي التدويزه ب 24 اورو، يعني هو خصهم يخلصوا، فهمتي؟ انت ما تخلص والو، يعني غدوز غتحطيها غير لاكارت فيتال صافي. هادشي اللي كاين. وزيد عليها انه عندك الادويه فابور، ولكن ماشي كاع الادويه، كاينين الادويه بريفي بحال داك الشكل ديال واحد لي مارك معروفين بحال الشكل ديال لوريال باغي ولا ديك لي مارك بريفي، يعني كيكونوا دايرين برودوي ديالهم ماشي ديال الدوله. اما اللي عندك الحق فيهم بحال الشكل ديال كوراكني اللي كيعرفوا الدراري كدير الحبوب، حتى انا كنت كندير واحد الوقيته ديال الحبوب هذاك، يعني بالنسبه يعني هو الصراحه غالي، وكتاخدو فابور، انا كنت درت واحد التريتمون كنت كناخدو فابور. المهم عندكم هاد لي فخي كاملين، يعني اي حاجه كتدويز دوز عند طبيب السنان، دوز الدم، دوز العجم تاع الجيب على العينين. ولكن عاوتاني كاين بالنسبه للعمليات حاجه اخرى، عمليات واقيلا كياخدوا لك شي كيعاونوك في شي حاجه، ولكن ما عرفتش اكزاكتومون. الحمد لله عمرنا ما جاتني شي حاجه، ولكن انا داوليكم على داكشي اللي اون جينيرال الطبيب العينين، بحال تدويزه عاديه ولا تمشي دوز عند الديرماتولوج ولا شي حاجه بحال هكا، يعني صحاب الجلد وداكشي، يعني كيقبلوه السيمي، هما كيكونوا كاتبين عندكم كاتبين عندهم ما تسولوهم كيكونوا كاتبين. عاوتاني اللي بغيت نقول بان ديك السيكوريتي سوسيال اللي كتخلصوها في البدايه بحال الشكل ديال السميره، هذيك كتكون هي فين كيعطوك ديك لاكارت فيتال والمسائل، يعني هي كتكون 70 وقيلا 70% كتاخد لك اون شارج وقيلا ما بين 50 حتى 70% ديال لي ديبونس. بحال دابا باغ اكزومبل انا واحد النهار مشيت على الطبيب ديال العينين، كتخلص 25 اورو، عطاوني النص ديك الساعه. هادشي مؤخرا ما بقاش عندي سيمي وكان عطاوني النص ديالها، يعني فهمتي؟ يعني ما خلصوش ليا بحال السيمي، ما يعطيوهاش لك كامله، غير ما يرجعوش لك كامله. المهم اللي بغيت نقول انه العام اللي فات على حسب ما كيقولوا، انا باقي ما فهمتهاش لحد الان هادي، قال لك لو 1 جانفي 2016، حيت ما كنت في هذاك العام اللي فات وداكشي، قال لك هاد السيمي حيدوها. يعني كاع داكشي اللي كنت كنقول دابا يعني ما بقاش، ماشي ما بقاش، يعني بحال قلتي بقات غير ديك كومبليمونتير، هذيك ديال الباز ما بقاش، يعني وسماو عطاوها سميه جديده اللي هي ها انت هنا على حسب ما قال لك لا بروتيكسيون يونيفرسال مالادي اونتر اون ابليكاسيون، هي سميتها بروتيكسيون يونيفرسال مالادي، سميتها بوما بحال بوما ديك لا مارك. لا سي ام يو دو باز a été supprimée. فوالا يعني هادشي اللي كاين. وهنا بالشروط ديالها، يعني il suffit d'être résident et stable et régulier pour bénéficier de la charge pour, pour bénéficier de la prise en charge des frais de santé par l'assurance maladie. يعني كيف قلنا قبيله خصك تكون خدام وما كتوشش بزاف، يعني ريزيدون هنا يعني في فرنسا، يعني بلوس دو 3 موا. هاد بما حاولوا تقراو عليها في، يعني راه كلشي كاين في جوجل، حاولوا تقراو عليها، راه كلشي كاين، يعني ما يخصكم والو. اللي بغيت نقول عاوتاني، اللي بغيتو تدفعوا غتمشيو عند ديك كيقولها اميلي هي لاسيغونس مالادي، راه كاين السيت ديالهم، كاين تقريبا في كاع لي فيل، كتمشي عندهم هما كيقول لك لي بابي اللي خصك تجيب، يعني ما نقدرش نقول لكم كلشي، يعني دخلوا السيت ديالهم ويقول لكم داكشي بالديتاي. ومن بين لي بابي اللي ضروري خص يكون عندك هما لوفي، حيت في الاول كيكونوا عاطينك ديك الفيزا، وديك الفيزا بحال قلتي ما كتكونش فاليد ما عرفتش كيفاش نشرح لك، ما كتكونش فاليد بلوس دو 3 موا، هي راه مكتوبه فيها عام، ولكن انت عندك بما بحال قلتي بما يعطوك لوفي اللي كتخليك تبقى ان، فهمتي؟ حيت هذيك لوفي ديال لي زيتوديون. المهم نتمنى هذا الفيديو تكون فهمتوا شي حاجه، ولا ما عرفتش بقيت اداوي طالقها. المهم حاولت نجمع دي زانفورماسيون اللي حنا حاط عندي في بيسي، حاولت نجمع لي زانفورماسيون امبورطونط وقلتهم لكم. المهم نتمنى هذا الفيديو تعجبكم، وما تبخلوش علينا بلايك وسبسكرايب وانفيتيو الاصدقاء ديالكم اللي مشاو لفرنسا ولا اللي باقيين ولا يدفعوا العام الجاي.
والله يعاونكم، واللي خاصو شي حاجه يدوز عندي باج راه كاينه في الديسكريبسيون تحت. وتشاو.